عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقه. كيما عودتكم اثاث ثقه، دائما كاين جديد. اليوم جبنا لكم salon pilote L، حاجة من نوع الرفيع، و toujours هذه حاجة تعرفوها انتوما. حنا ال matelas تاعنا نخدموها بال D 30، la garantie عند اثاث ثقه كاينه. ما نعطوكش هذيك ال matelas اللي تقعد فيها باش تطيح، نعطو حاجة بمعنى كلمة matelas. نعاودو نقولوا les prix تاعها، les prix تاعها اللي خدمناهم بال hêtre. نزيدو نروحو les accoudoirs تاعها، les accoudoirs تاعها ثانيك بال hêtre، خرج لنا من اروع ما يكون. المخدة تاعو درناها double face، تحب تشوفها بهذه la couleur، تحب تشوفها بهذه la couleur اللي خرجت الله يبارك. les couleurs اللي تحبوهم كاين، ومن بعد ان شاء الله تشوفوهم كاع في الشاشة. اثاث ثقه كيما عودتكم يوميا كاين جديد. خاوتي واش نقول لكم، toujours تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.